غير هذه مده بعد ça fait 5 jours ولا من la qualification، راك في المقر، هنا في المقر الاتحادية. الاتحادية الجزائرية لكرة القدم. كيفاش راك اليوم؟ يعني est-ce que reposé bien، le moral كيف؟ باش نقول لك reposé؟ مازال صح. مازال، parce que le poids كان ثقيل بزاف. Donc الحمد لله، حنا كي نشوفوا الفرحة في وجوه الشعب الجزائري والوحدة الوطنية والمصالحة تاع البلاد، هذه هي الفرحة الكبيرة. كيفاش حسيتوا وانتم جيتوا لحقتوا l'aéroport وهذاك le monde fou؟ اي، هذه يعبر بلي الفرحة. امشيو شويه، معليش، امشي معايا، قصر قصر. كما يقول لك، الفرحة تاع كي تشوف هكذاك الشعب يستنى او الناس تشوف. C'était des centaines de milliers de Exactement، donc على بالك ما نقدرش نوصفها لك، c'est quelque chose d'exceptionnel، تشوفها مرة في الحياة. وان شاء الله. قالوا لي 3 heures باش لحقتوا ولا؟ يا ودي يا ودي، واش نقول لك، ماشي صح 3 heures ولا la durée ولا le temps ولا c'est la joie. فرحتوا بصح، 3 heures جاز تمتم. بزاف بزاف، الحمد لله. كي دخلتوا الملعب القاهره، كي حنا شفناكم دخلتوا شغل، صراحة حنا on avait peur صراحه. حنا on avait pas peur. والله. والله on avait pas peur، هذه نضمنها لك. C'est-à-dire on avait، c'est-à-dire la crainte، c'est vrai que c'est-à-dire حاجة ولا زوج حوايج ما يمشوش ولا، الحمد لله حنا on est des professionnels. حنا ماتش نلعبوا في القاهرة ولا نلعبوا في الاخر، on joue 11 contre 11 و الحمد لله كما يقول لك خرجنا سالمين. صح والله. هذاك هو صح. حكمة تعرف بان كانت la qualification في السودان. Exactement. حنا non، ce qu'on a vécu avant، c'est pas quelque chose. و jamais صرات. Jamais صرات حاجة تنساها هكذا في ليلة تبات وترقد تنوض تنساها، ça va être gravé كما يقول لك des années، des années. Mais ربي ما خيبناش، ربي بالك شاف فيها خير، عسى تحبون شيء. وفي السودان؟ وفي السودان حنا نقول لك الصح بكل صراحه، السودان حنا كي شفنا الشعب الجزائري هكذاك جا ساندنا، والله العظيم غير زاد فينا، واش نقول لك، c'est le douzième homme في ال terrain و c'est-à-dire ça nous a donné كما نقول لك une force supplémentaire، والحمد لله شفت ما خيبناش الشعب هذايا وسجلنا هدف اللي راح يأهلنا لكاس العالم. وكما يقول لك، la qualification هذه راه يتمتع بها ويستمتع بها الشعب الجزائري وكل الطاقم والمسؤولين والرئيس بوتفليقه وكلهم، الناس كاع فرحانين، هذا هو. ودوك la préparation تاع la Coupe d'Afrique، est-ce que normalement vous allez voyager ان شاء الله dans quelques semaines؟ ما بقاش بزاف. Exactement. Non, on est en train de préparer, on est en train de faire le programme, on est en train. شفت قلت لي انت ريحت، ما تقدرش تريح parce que راك تعرف. صح، c'est vrai. ايه، on est en train de préparer tranquillement، pas vite. Donc رانا مستعدين باش نروحوا ان شاء الله la Coupe d'Afrique، باش ان شاء الله نخوضوا مقابله مقابله، qualification بالاخر، وان شاء الله ربي يوفقنا وان شاء الله نروحوا ابعد. يعني est-ce que كاين des joueurs جدد؟ Est-ce que y a des nouveaux joueurs؟ Non، حنا ما نقولكش، حنا ça fait longtemps qu'on est en train de suivre pas mal de joueurs de haut niveau. ما تقدرش تجيب joueur pour باش تجيب joueur، donc لازم تجيب لاعب اللي اولا لازم تكون عنده الرغبة باش يجي الفريق الوطني، c'est-à-dire il veut représenter l'Algérie، et deux، c'est pour donner un plus à cette équipe-là. Donc احنا ماذا بينا الناس هاد اللاعبين اللي يجوا يدعموا الفريق لازم يعطوا حاجة زيادة ولا c'est pas la Absolument. Exactement. قلنا كلمة للشعب الجزائري اللي كان vraiment موراكم، يعني كلمة اللي كاع surtout les Algériens في l'étranger parce que Non، parce que اسمح لي، الشعب الجزائري اللي في l'étranger ولا في الجزائر ولا اللي راه، حنا شفت واحد في ال site واحد النهار، واحد في ال pôle Nord جبد العلم تاع الجزائر. شفتو. لا اسمح لي، donc ما نقدرش نقول لك اللي في الجزائر ولا لا، لا، في ال pôle Nord، في ال pôle Sud. كيف كيف كيف. والله. Non، اللي في l'étranger محروقين اكثر من هنا. يا ولي في l'étranger، شوف انا عشت في l'étranger وعلى بالي، الناس عيطوا لي من امريكا، عيطوا لي من صحيح، يحبوك صحيح. الحمد لله. الله يشتيوك. يا لا لا، شوف احنا محترفين وكاينه حاجة الاحترافية والزايد حب الوطن. ما تقدرش الزوج هادو، انا خدمتي وزيد البلاد في اللعب. واش نقول لك، وربي يوفقكم، الحمد لله ووقف معكم، نعم. والشعب والله العلامة الكاملة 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 للرئيس بوتفليقه والشعب الجزائري. صح، كاينه وقف. شوف، وقف الرئيس، وقف وقفه تاع رئيس. نعم. باصح معنى الكلمه، والشعب هذايا شوف والله ما كاش معاكم صح. ما كاش انظف، ما كاش شعب فوق هذه الارض كما الشعب الجزائري، نهار يحب بلاده يحب بلاده. جاو ظاهر معنا des jeunes، c'est des chômeurs، ما عندهم والو، جاو sans argent، بالك تمرمدوا. ماذا يا رجله. ماذا يدل على واش معناتها؟ واش معناتها؟ معناتها y a pas de prix pour le pays. Absolument. العلام تاع الجزائر باش يطلع. ان شاء الله. شوف انا دوك تقول لي كاين خير من الحياة. الناس راهي في افدات بحياتها. لا صح. مدت عمرها. ما كاش اغلى من النفس تاع الانسان على جل البلاد، كي تولي في الدراهم، كي تولي في الاخر par rapport هكذا ولا هذا. والله صح والله. donc حنا انا je suis fier باش وصلت، فرحت، وصلت الفرحة هذه للشعب الجزائري والشعب الجزائري. وتبقى في التاريخ على بالك. هذا ال visage العزيز هذايا. الله يسلمك. على بالك يشوفوا يتفكر 2009 الحمات القاهره. احنا كي دخلنا الفرحة والبسمه والحزن نحيناه من القلب تاع الناس هذو المساكن. هذا هو le bonheur pour moi. انا باش l'Algérie ولات الخريطه. الحمد لله. وزيد حنا surtout l'union، الوحدة الوطنية هي صح. صح. الوحدة الوطنيه، شوف كم من فئة قليله غلبت فئة كبيره. كي نكونوا حنا متحدين ما كاين حتى واحد في العالم يقدرنا. صح، اسمح لي زهير. رجله كبيرة l'équipe nationale لعب، والله غير رجله. انا شفت رجال. الحمد لله. والله غير شفت رجال vraiment، وربي يوفقهم، والحق كان مع ربي. الله يبقى يستر. الحمد لله. وربي يوفقنا وربي يخلينا على الوحدة هذه ويخلينا على العهد. ورانا نستنى فيكم، ورانا نستنى فيكم. الله يسلمك، وان شاء الله مازال الخير قدام ان شاء الله. مازال، قلتها كلمة هذه، مازال. مازال ان شاء الله، وربي يفرحنا ويفرح كاع الشعب. وصحه. ها صحة عيدكم. صحة عيدكم، عيدكم مبارك. بارك الله فيك. كل عام وانتم بخير. يا خويا بارك الله. السلام عليكم. بارك الله فيك. الله، شوف على نبوسك. الله ينورك. الله ينبوسك والله العظيم.